المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ فيديو جديد ونهار جديد. تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال نتوما كتشاهدوا يا ربي. روتين جديد وفيديو جديد ان شاء الله. تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال نتوما كتشاهدوا يا ربي. كما تتشوفوا اليوم الدار راها مرونة، ما نقول لكم شحال حاله. المهم انتم معايا حتى نجمع ان شاء الله، وخليكم مع الفيديو حتى الاخر. تنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. وهادشي اللي كاين البنات، وهانتم معايا. فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم. يا البنات، بديت تنقلي في الدنجال كما تتشوفوا. هادو زعما ديالنا، هادي شلاضه هي وجدتها كما تتشوفوا، غنديرها في الثلاجة. هادو شي حوتات كان عندي في الفريكو تما جبتهم غنطيبهم. هنايا الربيع غنقردو، غسلته وقديته، دابا غنديرو في ال hachoir. دابا الصيف ما تنقدوش على المرقه، الحال سخون، تدير غير القلي وهذا شلاضه باش بنادم يبرد شوية العصير. هادشي اللي كاين البنات، وانتم معايا. ولا وصلتي اختي حتى لهنا ما تنساينيش بواحد like واحد ال commentaire، الله يجازيكم بخير. دابا دزت البنات باش نصايب الربيع كما تتشوفوا، راه مغسول منقي، تنديروه في ال hachoir كما تتشوفوا. هاد ال hachoir الصراحة عملية كتنفع، ماشي غير في الربيع، في اي حاجة تتسهل عليك كلشي. نقطع الربيع والقزبر. صافي هكا وغنطحنو. ها هو طحناه البنات كما تشوفوا. وهذه هي الغديوه ديالنا البنات، تنتمنى انكم تقبلوا علينا الغدا ديال الدراوش وصافي. درت la sauce وزعلوك كما تتشوفوا. هذا الشطون كانت يلا جابته الوالدة ديالي، شلاضه، دنجال مقلي، هذا الحوت اللي وريتكم قبيلة. هادشي اللي كاين البنات، تنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، وما تنساونيش ب les likes ديالكم، وشكرا لكم على التتبع ديالكم للقناة ديالي، وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.